السلام عليكم ومرحبا بكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هاد لا فيديو. اليوم غادي نوجد معكم سيجار معمر بالكاوكاو. كيجي رائع، كيجي مقرمش وفي نفس الوقت معلك من الداخل. خليكم مع الوصفه. وقبل ما نبدا الوصفه ديالي ما تنساوش خليو ليا لايك وما تبخلوش عليا بتفعيل الجرس وبارطاجيو الفيديو باش تعم الفائده. ونبداو على بركة الله. المقادير ديالنا اللي غادي يكون عندنا فيهم نص كيلو ديال الكاوكاو مع كاس ديال سكر سنيده مع معلقه كبيره ديال الجليكوز، معلقه صغيره ديال القرفه، وجوج معالق كبار ديال الزبده اللي غادي ندوبوهم حتى يوليو لينا نوازيط. كنطحن في الاول الكاوكاو ديالي مزيان، كنهرمشو، عاد كندير معاه سكر السنيده، من بعد كنضيف عليه جميع العناصر وكنطحنو مزيان حتى كيولي عندي عقده ديال كاوكاو يكون محمر في الفران. وفي حالة ما لا بغيتو تزيدو نكهة الزهر غادي ديرو ازا زهر اولا زهرة البرتقال. انا كتفيت غير بالنكهة ديال القرفة، ما ديروش الماء زهر كينشف العقده ديال الكاوكاو ديالنا. هنايا كناخذ الورقه ديالي تكون بالحجم الكبير، غادي نقطعها بالمقص على 4. غادي ندير على شكل مثلثات كيف ما كتشوفوا في الصوره، وغادي ندير العقده ديالي على شكل حربول، نحربلها بيديا وغادي نلصقها بالماء والطحين كيف ما كتشوفوا. كنخلطوهم كيكونوا بهذا القوام، هما اللي كيلصقوا لينا السيجار ديالنا. هاد الوصفه تقدروا تستعملوها رمضان ان شاء الله يدخلوا علينا بالصحه والسلامه وباش ما كتمناو. بالنسبه للورقه غديروها على الجهه اللي رطبه غديروها من التحت، والجهه اللي كتكون حرشه هي اللي كنحطوا فوق منها العقده ديالنا وكنغطيوها. وبالنسبه لهذا السيجار كيجي رائع، معلك ومقرمش من برا ومعلك من الداخل. ما نحتاجش نقول لكم، نتمنى تجربوا الوصفه ان شاء الله. وبالنسبه لكم تقدروا ديروه على شكل بريوات، تقدروا ديروه على شكل محينشات صغار، كيبقى الاختيار ليكم. انا فضلت ندير على شكل سيجار، وانتم على حساب شنو كتفضلوا ديروا. هنا غادي نكون كملت السيجار ديالي كيجي على هذا الشكل هذا. من بعد غادي ناخذ المقله ديالي، غادي ناخذ الزيت باش نقلي فيه السيجار ديالي. تقدروا ديروهم في الفران، غير في الفران ما كيبقاوش شادين تقرميش اكثر. كيف ما تقدروا تديروهم في الفريغو ديالكم حتى حتى كتبغيو طيبوهم ديروهم في الفران، من بعد ديروا ليهم العسل. انايا فضلت نقليهم، كنقليهم على هذا الشكل هذا. من بعد غادي نديرهم في العسل اللي كنت وجدت معكم في الفيديو اللي فات، اللي كيجي زوين ورائع. كنخليو الزيت ديالنا حتى كتسخن مزيان مزيان، عاد كنقليو فيها السيجار ديالنا على نار مهيله. كنقليوهم باش كيتقلاو لينا من الداخل ومن على برا مزيان، وكنستمروا بنفس الطريقه. من بعد ما كيطيبوا لينا على الجنب اللي حطيناهم عليه، الجنب اللي كيكون هو اللي سادين عليه السيجار ديالنا، هو اللي كنحطوه على المقله في الاول. من بعد ما كيطيب لينا داك الجنب كنقلبوه على الجنب الاخر وكنفندوهم في العسل. يستحسن تخليوهم مده طويله في العسل باش يشربوا مزيان. تقدروا تخليوهم حتى يباتوا في العسل، ماشي مشكل. قد ما جاو شاربين العسل قد ما كيجيو معلكين ولذاذ. نتمنى صراحه تجربوهم حيت كيجيو لذاذ صراحه، وكيجيو مقرمشين رائعين صراحه.
من بعد ما غيتعسل السيجار ديالنا مزيان، غادي نصفيوه فشي شبيكة ولا فشي حاجة، وغادي نخليوه يتصفى من داك العسل الزائد. وتقدروا تزينوه بالكاوكاو مهرمش باللوز اولا بزنجلان، كيبقى لكم الاختيار. خليكم مع الشكل النهائي للسيجار ديالنا. هنايا كنت عسلتهم وصفيتهم من العسل الزائد وحطيتهم في هذا الطبق هذا. كيجيو على هذا الشكل هذا. نتمنى تجربوهم. غادي نزينهم شويه الكاوكاو اللي محمر ومهرمش من قبل، غادي نزينهم بهم كتزيين. تقدروا تخليوهم بلا تزيين بلا اي حاجه، غير كتزيين وكيكونوا على هذا الشكل. وهنا غنكون كملت لا فيديو ديالي وكملت معكم الوصفه ديالي. نتمنى تخليو ليا لايك وتفعلوا الجرس وتبارطاجيو الفيديو باش تعم الفائده. شكرا بزاف على مشاهده الفيديو. نخليكم مع فيديو جديد ان شاء الله ومع وصفه جديده. بسلام عليكم، كنبغيكم بزاف وشكرا لكم.